السلام عليكم. في هذا الابيزود هادي غنشرح الموديل ديال الماركتينغ اللي كيخص لي زيتيديون ديال اس 3 و اس 5. بون غندوزو لديفينيسيون د الماركتينغ. الماركتينغ واحد الكلمه اللي هي بلونغلي لو ماركتينغ او لو ميركاتيك اون فرونسي، يعني بالفرونسي كتسمى لو ميركاتيك. A pour but l'étude des besoins, attentes et comportements des consommateurs en vue de leur proposer des produits ou des services adaptés. يعني الماركتينغ الهدف ديالها هو دراسة les besoins et les comportements des consommateurs et les réactions par rapport à un produit اللي ديجا مطروح ولا اللي ديجا غنطرحوه حنا كأونتربريز، soit produit, soit service, le marché. Le marketing est une démarche scientifique qui comporte plusieurs étapes. أول étape اللي هي étude de marché، كما كاين étude de marché. من بعدها segmentation de marché، من بعدها positionnement، وفي la fin le marketing mix. Les 4 P: politique produit, politique prix, politique communication, politique distribution. En deux ans, l'étape liée à l'étude de marché. L'étude de marché, elle consiste à étudier chacun des composants du marché. يعني l'étude de marché اللي هي دراسة المكونات المارشي. يعني المارشي كيتكون من plusieurs composants اللي هما لي كونسوماتور بوتونسييل. يعني خصنا ندير واحد الدراسة لي كونسوماتور بوتونسييل على الكومبورتمون ديالهم، لي بوزوان ديالهم، لي رياكسيون ديالهم. شنو هما لي كونسوماتور بعدا بوتونسييل؟ اللي هما لي كونسوماتور اللي يتامبيوتاو في المارشي من هنا لقدام في الفيتور. نديرو دراسه اللي نعرفوا لي كونكيرون اللي كاينين في المارشي، المنافسين اللي كاينين في المارشي، لي فورنيسور، لي بريسكريبتور اللي هما لي جون اللي كيأثروا عليك باش تاخد شي برودوي اللي هو في الدومين ديالهم. باغ اكزومبل لي ميدزان كيأثروا عليك باش تاخد واحد البرودوي اللي هو ميديكامون اللي هو في الدومين ديالو، اللي كتمشي دوز عنده كيخرج لك واحد البرودوي اللي هو في الدومين ديالو كيأثر عليك. وكدير دراسه l'environnement réglementaire et technologique et les tendances. Après avoir cette étape, غندوزو دابا للسيغمونطاسيون. اشنا هي السيغمونطاسيون؟ Un marché quel que soit n'est presque jamais composé d'un public homogène, c'est-à-dire de clients qui se ressemblent tous, qui partagent les mêmes attentes et les mêmes besoins. En effet, un marché peut être composé de milliers et millions d'acteurs qui peuvent être différents les uns des autres par leur habitude, leur goût et leurs exigences. يعني le marché كيتكون plusieurs consommateurs. Les consommateurs ماشي كاملين عندهم نفس البوزوان، وماشي كاملين عندهم نفس الكومبورتمون، وماشي كاملين عندهم نفس لو غو ولا اكزيجونس ديالو. كل واحد عنده لو غو الخاص به، الحاجيات لي بوزوان خاصين به، الكومبورتمون الخاص به، لي رياكسيون خاصين به. يعني دونك pour une entreprise s'adapte à un ensemble c'est hétérogène et puisse conduire une politique marketing pertinente, il faut qu'elle segmente son marché. يعني إلا بغات تكون إلا بغات l'entreprise وتادابتا في واحد لونسومبل وتكون ناجحة فيه، يعني يكون سون بروجي رونطابل، خاصة دير لا سيغمونطاسيون للمارشي اللي غتخدم فيه هي. دابا غندوزو للديفينيسيون ديال السيغمونطاسيون. La segmentation est le processus permettant de partager le marché en sous-ensembles de consommateurs ayant des caractéristiques, des comportements et des réactions homogènes par rapport à un produit. يعني la segmentation هي التقسيم
تجزئة او تقسيم او ديكوباج المارشي. كتشد المارشي كتقسمو اون سوز اونسومبل، يعني كتشد المارشي كيف ما شرح لكم في هذا الشيما، كتقسمو اون سوز اونسومبل. هاد لي زونسومبل ديالاش لي زونسومبل اون سوز اونسومبل دو كونسوماتور، ماشي بالضرورة تقسم 3 زونسومبل على حسب السيغمونطاسيون اللي دايره هي. انا درت 3 يعني لا سيغمونطاسيون واحد البروسيسوس permettant de partager تقسم المارشي en sous-ensemble. هاد لي زونسومبل كيسماو دي سيغمون ensemble. انا قسمتهم 3 زونسومبل، يعني نسمي ensemble 1 هو سيغمون 1 كيحتوي على دي كونسوماتور. هاد لي كونسوماتور كيكون عندهم لي ميم بوزوان، نفس الحاجيات ونفس الكومبورتمون و دي رياكسيون هوموجين بارابور ان برودوي. لا ميم شوز بالنسبه للسيغمون 2 والسيغمون 3، ولكن لي بوزوان والكومبورتمون والرياكسيون ما كيكونوش لي ميم بوزوان لي ميم رياكسيون لي ميم كومبورتمون اللي كاينين في لونسومبل 2 وماشي هما اللي كاينين في لونسومبل 3. يعني شاك سيغمون عنده الحاجيات ديال الخاصه به والكومبورتمون الخاص به والرياكسيون الخاصين به. هذه هي السيغمونطاسيون. من بعد ما درنا عرفنا ديفينيسيون ديال السيغمونطاسيون، ندوزو للديفينيسيون ديال سيغمون. من لا ديفينيسيون ديال السيغمونطاسيون يمكن لكم تخرجوا لا ديفينيسيون ديال سيغمون. شنو هو سيغمون؟ واحد لونسومبل دو كونسوماتور ayant des besoins, des mêmes besoins et mêmes comportements et de réactions homogènes par rapport à un produit. كيف ما قلنا ان سيغمون واحد لونسومبل دو كونسوماتور عندهم نفس لي بوزوان نفس الكومبورتمون و دي رياكسيون هوموجين بارابور ان برودوي. علاش كنديرو السيغمونطاسيون؟ باش نعرضوا عليهم لا ميم اوفر كيف ما شفنا في لا ديفينيسيون. un segment est un groupe de consommateurs dont les besoins et les comportements d'achat sont suffisamment homogènes. يعني يكون عندهم نفس les besoins نفس الكومبورتمون نفس les réactions. علاش؟ pour être servi par la même offre et représenté par un programme d'action marketing. J'espère qu'on fait la définition de segmentation, la définition de segment. D'abord, les critères de segmentation et le découpage d'un marché. أول critère اللي هي la segmentation géographique. أشنو هي la segmentation géographique؟ اللي هي le découpage d'un marché en différentes unités territoriales. يعني كنشدو المارشي كيف ما شرح لكم هادشي هادي، كنقسموه en différentes unités territoriales. نشوفوا l'exemple اللي عطينا هنا. Pour vendre les montants imperméables, il convient de distinguer entre les pays à climat chaud et les pays à climat froid. Par exemple, حنا entreprise كنديروا la fabrication ديال les montants، خاصنا نديروا une segmentation géographique، يعني نقسموا المارشي deux ensembles. L'ensemble 1 اللي هي les pays climat chaud، و l'ensemble 2 اللي هو segment 2 اللي هي pays climat à climat froid. علاش؟ باغ اكزومبل الا كنا كنخرجوا لي مونطون سخان اوتوماتيكمون على اين سيغمون غنخدمو. الا جينا وطرحنا لي مونطون ديالنا لي مونطون اللي هما سخونين في السيغمون 1 اللي هو هذا سيغمون 1 كليما شو، ما غيتمشاش لينا وما يكونش عندنا واحد البروجي رونطابل، ما تكونش عندنا واحد السيغمونطاسيون افيكاس. نورمالمون حنا كنخرجوا دي مونطون اللي هما سخونين، خصنا نتكونسونطراو على السيغمون 2 اللي هو لي بلاي كليما فخوا. يعني لي مونطون اللي هما سخونين خصهم يطرحوا في السيغمون ديال الكليما كليما لي بيي كليما فخوا. و لي مونطون اللي كيكونوا ولا لي فيتمون كيكونوا خفاف
باردين خصنا نعرضهم على السيغمون 1 اللي هي البي كليما شو باش تكون عندنا واحد لا سيغمونطاسيون افيكاس سينون راه يكون بروجي ني با رونطابل. ندوزو لا سيغمونطاسيون الكريتير الثاني اللي هي سيغمونطاسيون سوسيو ديموغرافيك. اشنا هي لا سيغمونطاسيون سوسيو ديموغرافيك؟ Elle consiste à découper le marché en différents groupes identiques sur la base de critères tels que l'âge, la taille des foyers, le revenu, le niveau d'éducation et le sexe. شنو كندير كيما شرحت لكم بهذا الشيء كنقسموا المارشي كنقسموه en différents en sous-ensembles ou là en différents segments. يعني انا قسمته هنا على deux ensembles. l'exemple الاول deux ensembles والاكزامبل الثاني هو deux ensembles عاوتاني. المهم الاكزامبل الاول انا خديت بعين الاعتبار لو سكس كيف ما هنا قال لك لو سكس. شتيت المارشي قسمته دو سيغمون. سيغمون 1 كيحتوي على لي كونسوماتور اللي هما دي فام، والسيغمون الثاني كيحتوي على لي كونسوماتور اللي غير لي زوم، فيهم غير لي زوم. نورمالمون الا كنت نخرج انا دي فيتمون كنبيع دي فيتمون ولا كي نقول لكم دي فيتمون خصني نشد المارشي نقسمو اون ديفيرونت يونيتي سور لا باز دو سكس. حوايج ديال الرجال حوايج ديال العيالات. يعني في السيغمون اللي هو لي فام غنطرح عليهم غير دي فيتمون اللي هما ديال العيالات، وفي السيغمون الثاني اس 2 اللي هو السيغمون الثاني غنطرح عليهم لي فيتمون غير ديال الرجال باش تكون واحد السيغمونطاسيون افيكاس. ولا ميم شوز بالنسبه للمثال الثاني. شديت المارشي قسمته اون deux ensembles. ensemble الاول انا شنو كندير كيف ما قلت لكم كندير لا فابريكاسيون ديال لي فيتمون ولا ان اوتر اكزامبل كندير لا فابريكاسيون ديال لي جوي. هاد لي جوي ماشي نورمالمون ماشي اللعبه وحده ما يمكنش يلعب بها كلشي كاع كاين كاع الفئات العمريه. شتيت المارشي قسمته اون دوز اونصومبل. اونصومبل الاول حصرت فيه غير الدليل اللي من السن ديال 7 سنين ل 12 عام. اونصومبل 2 من 13 عام ل 20 عام. يعني لي جوي اللي غنخرجهم اللي من 7 سنين ل 12 عام نطرح عليهم لي جوي الخاصين بهم. او لا ميم شوز بالنسبه للسيغمون الثاني. يعني غنطرح عليهم لي جوي اللي كيتراوح العمر ديالهم 13 عام ل 20 عام. يعني شنو هي السيغمونطاسيون سوسيو ديموغرافيك تيل كو لاج. ولا ميم شوز بالنسبه لا طاي دي فوايي و لو ريفوني و لو نيفو ديدوكاسيون مستوى التعليم. exemple, les fabricants de jouets procèdent à une segmentation selon l'âge et le sexe. Normalement, selon le revenu. Les jouets ماشي الثمن ديالهم ماشي ديما طايح. كاينين لي جوي اللي كيكونوا غاليين وكاينين لي جوي كيكونوا الثمن ديالهم اكسبتابل. بون ندوزو للكريتير الاخر هي لا سيغمونطاسيون psychographique. Les critères se subdivisent en le style de vie et la personnalité. Le style de segmentation psychographique كتمحور على le style de vie و la personnalité. الستيل دو في ماشي كاع الطبقات اللي كاينين في المارشي راك عندهم نفس الستيل دو في. باغ اكزومبل الطبقه اللي موين الستيل دو في خاص بها ماشي نفس الستيل دو في اللي
كاين عندهم اللي كاين في الطبقه اللي غيش الغالي كيف ما قلت لكم. السيغمونتاسيون بسيكوغرافيك كتشدو الماشي نقسموه لطبقات. هنا اكزومبل كلاس موين كلاس بوفر و كلاس ريش. يعني الستيل دو في ديال الكلاس موين راه كيختلف على الستيل دو في ديال كلاس ريش، و كيختلف على الستيل دو في ديال كلاس بوفر. لا ميم شوز بالنسبه لا بيرسوناليتي. La personnalité identifie l'image de marque de produit à l'image de soi. يعني واحد ليكزامبل كتكونوا غادي كتشوفوا واحد البرودوي اون فوا كتشوفوه البرودوي كيعكس لكم الصوره ديال الطبقه اللي خاصها تاخذ داك البرودوي. يعني كاين دي برودوي اللي اون فوا كتشوفهم كتعرفهم غاليين، يعني الطبقه الطوب، الطبقه اللي كتكون غيش. وكاين دي برودوي اللي كيكونوا اون فوا كتشوفهم على قد حالك كيبانوا لك راه كيوالموا لا بيرسوناليتي ديالك، كيعكسوا كيف ما كاين ايدونتيفي ليماج دو مارك ليماج دو برودوي à l'image de soi. جيسبر كو فهمتوا لحد الان، فهمتوا هادشي اللي شرحت. دابا غندوزو لي كونديسيون دون سيغمونطاسيون افيكاس اللي هما الشروط باش تكون عندنا سيغمونطاسيون افيكاس، واحد السيغمونطاسيون التقسيم اللي كيكون ناجح. اول كونديسيون هي لا بوسيبيليتي دو ميزور لي زانفورماسيون دوف اتر ديسپونيبل. يعني خاص لي زانفورماسيون المعلومات ديال شاك سيغمون يكونوا متوفرين. الكونديسيون الثانيه لو فوليوم لي سيغمون دوف اتر سوفيزامون فاست اي رونطابل. يعني لي سيغمون خاصهم يكونوا فاست، شي حاجه عندها فروع كبيره. يعني هذيك شاك يعني السيغمون يكون عنده فروع كبار باش ويكونوا دارين بالدخل، يعني يكونوا مربحين. الكونديسيون الثالثه لا بيرتينونس اللي هي لي سيغمون دوف اتر ديفيرون لي زان دي زوتر. يعني شاك سيغمون نورمالمون باغ اكزومبل كيف ما قلت لكم هنا لو مارشي كنشدو كنديرو سيغمونطاسيون سيغمون 1 سيغمون 2 سيغمون 3. يعني شاك سيغمون يكون ديفيرون مختلف على السيغمون الاخر. هذا شرط من الشروط لا بغيتي تكون سيغمونطاسيون ناجحه. Cinquième condition, il y a la faisabilité pour l'entreprise, surtout pour les entreprises qui ont des ressources limitées. يعني خاص يكون باين مطرب باين، يعني surtout pour les entreprises qui ont des ressources limitées. شكون واحد la visibilité l'entreprise. يعني الا كانت اونتربريز باغ اكزومبل اونتربريز ديالنا عندها دي ريسورس ليميتي، خاصها دير لا فيزيبيليتي ديال لونتربريز ديالنا. دابا غندوزو لي زوبجيكتيف، يعني اهداف ديال لا سيغمونطاسيون. mieux répondre aux attentes des clients que ne le font des concurrents. يعني خصنا حنا نلبيو الطلبات والحاجيات ديال لي كليون اللي ديجا كانوا لي بيزوان اون اتوند اللي مازال ما تلباوش، باقي اللي مازال ما لباوهمش لي كونكيرون المنافسين اللي كاينين في المارشي. حنا خصنا نلبيوهم. الا درنا سيغمونطاسيون تكون افيكاس اوتوماتيكمون غنكونوا لبينا الطلبات ديال لي كليون. ثاني اوبجيكتيف اللي هو exploiter de nouvelles opportunités de marché. يعني خاصنا ملي كدار سيغمونطاسيون افيكاس كتخلق لينا فرص في المارشي، لي زوبورتونيتي فرص جداد في المارشي، وكاين كونسونطري سي فورس اي شوازير سون ليو دو باتاي. كديرها باينه. لحد الان نكونوا سالينا على تيب دو مارشي ونكونوا شرحنا لا سيغمونطاسيون دو مارشي. في لا فيديو الجاي
غندوزو للسيبلاج، من بعد السيغمونطاسيون، السيبلاج، ومن بعد البوزيسيونمون. اللي فهم ما ينساش يكليكي على لايك، اللي ما فهمش يخلينا شي كومونتير، وما تنسوناش بالدعاء، وفي امان الله.